السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهايات غامضة. كيف مات أشهر زعماء العرب؟ أحيانا تكون الحقيقة أغرب من الخيال. قادة عظماء ورؤساء عرب انتهت حياتهم بطرق صادمة وغير متوقعة. سنأخذكم اليوم في رحلة مثيرة بين أغرب حالات وفاة لقادة ورؤساء عرب. استعدوا لمفاجآت تثير الفضول وتحبس الأنفاس. لنبدأ. الملك فيصل أحد أعظم قادة المملكة العربية السعودية، كان معروفا بحكمته وشجاعته. في عهده قاد المملكة نحو التطور ووضعها على الخريطة الدولية، ولكن خلف هذه الإنجازات كان هناك أعداء في الداخل والخارج. ففي عام 1975 توفي العاهل السعودي الملك فيصل بن عبد العزيز. تعرض لهجوم أدى إلى وفاته على يد ابن أخيه الأمير فيصل بن مساعد، وهو حادث ما زال يخيم عليه الغموض. فماذا حدث بالضبط؟ الملك فيصل بن عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود، الذي ولد في الرياض في عام 1906، وهو الملك الثالث للبلاد، وتولى الحكم من عام 1964 إلى عام 1975، وكان شخصية مؤثرة في العالم العربي. نعم، الملك فيصل بن عبد العزيز آل سعود أصدر قراراً بوقف تصدير النفط إلى الولايات المتحدة ودول أخرى خلال حرب أكتوبر عام 1973، وذلك رداً على دعمها لإسرائيل ضد مصر وسوريا. جاء القرار بعد اجتماع في 17 أكتوبر عام 1973 بين وزراء النفط العرب، حيث تقرر تخفيض الإنتاج بنسبة 5% شهرياً مع إمكانية التصعيد. بعد ذلك قرر الملك فيصل إيقاف تصدير النفط تماماً إلى الولايات المتحدة وهولندا وبعض الدول الأخرى الداعمة لإسرائيل. كان لهذا القرار تأثير كبير على الاقتصاد العالمي، حيث أدى إلى أزمة طاقة عالمية وارتفاع أسعار النفط بشكل غير مسبوق. ساهم في تغيير السياسات الأمريكية اتجاه الشرق الأوسط بعد إدراك أهمية النفط العربي. هذا القرار جعل الملك فيصل شخصية بارزة عالميا وأحد أكثر القادة تأثيرا في القرن العشرين. وفي 25 مارس عام 1975 دخل الأمير فيصل بن مساعد إلى الديوان الملكي في الرياض بحجة مقابلة الملك، وعندما اقترب من الملك أطلق عليه رصاصتين، مما أدى إلى وفاته على الفور. بعد الجريمة بدأت التكهنات. هل كان الأمير يعاني من مشاكل نفسية، أم أنه تأثر بأفكار غريبة، أم كانت هناك جهات خارجية وراء الحادث؟ تم القبض على فيصل بن مساعد فورا، وبدأت التحقيقات والمحاكمة، وبعد جلسات مكثفة صدر الحكم بإعدامه ليتم تنفيذ الحكم في الرياض. رغم المأساة ترك الملك فيصل إرثا خالدا في قلوب السعوديين، وسيبقى رمزا للقيادة والحكمة في أصعب الظروف. وبالرغم من مرور عقود على وفاته، سيظل الملك فيصل رمزا للقوة والحكمة. لحظة هزت مصر وأسرار خلف الكواليس. في 6 أكتوبر عام 1981، يوم احتفالي بمناسبة نصر عظيم، تحول فجأة إلى أكثر يوم مأساوي في تاريخ مصر. الرئيس أنور السادات، بطل الحرب وصانع السلام، يسقط قتيلا أمام أعين الجميع. فما الذي حدث؟ ومن كان وراء هذا الحدث المروع؟ الرئيس السادات، الذي قاد مصر في واحدة من أهم لحظاتها التاريخية، حرب أكتوبر عام 1973، ولكنه كان شخصية مثيرة للجدل بسبب قراراته التي قسمت الآراء داخليا وخارجيا. خلال العرض العسكري في المنصة الرئيسية وأثناء استعراض القوات، توقفت شاحنة عسكرية، وكان الجميع يعتقد أنها جزء من العرض، لكن بعد لحظات تحول المشهد إلى كابوس. فبشكل مفاجئ نزل منها مسلحون وبدأوا بإطلاق النار بشكل مكثف على المنصة، فأصيب السادات مباشرة برصاصات قاتلة. ووسط الفوضى حاول الجميع الهروب، بينما وقف القتلة يهتفون بشعاراتهم. لكن ظلت التساؤلات: كيف وصل هؤلاء إلى قلب الاحتفال؟ وكانت المجموعة التي نفذت الهجوم
كانت بقيادة خالد الأسلمبلي، الذي تسلل مع فريقه تحت غطاء أنهم جزء من العرض العسكري، ولكن كان الهدف واضحا، وهو قتل السادات علنا. وبرغم من المحاولات لإنقاذه، ولكن الرئيس السادات أصيب بجروح قاتلة ونقل سريعا إلى المستشفى، وبعد دقائق أعلن عن وفاته رسميا. وكانت مصر والعالم في حالة صدمة تامة. موت السادات لم يكن حدثا عشوائيا، الجناة كانوا يعارضون سياساته، خاصة اتفاقية كامب ديفيد مع إسرائيل، لكن الثمن كان فادحا، وهو زعزعة استقرار البلاد لفترة طويلة. ولكن رغم المأساة، سيبقى أنور السادات شخصية تاريخية مثيرة للجدل، قائد شجاع صنع السلام وواجه تحديات كبرى. قتل السادات كان نتيجة تراكمات سياسية ودينية واجتماعية، حيث رآه البعض بطلا بينما رآه آخرون خائنا. ولكن موته لم يكن فقط نهاية حياته، بل كان بداية لمرحلة جديدة في تاريخ مصر. ولد محمد أنور السادات في 25 ديسمبر عام 1918 في قرية ميتا بالكوم بمحافظة المنوفية، لأسرة متواضعة. تلقى تعليمه الابتدائي في قريته، ثم التحق بالمدرسة الثانوية بالقاهرة. انضم إلى الكلية الحربية وتخرج منها عام 1938 ضابطا في الجيش المصري. انضم إلى تنظيم الضباط الأحرار بقيادة جمال عبد الناصر، وكان من المشاركين في ثورة 23 يوليو عام 1952 التي أنهت حكم الملك فاروق، وكان أحد أبرز قادة مصر في القرن العشرين، وشغل منصب رئيس الجمهورية من عام 1970 حتى وفاته عام 1981. ترك بصمة واضحة في تاريخ مصر الحديث بفضل قياداته الحكيمة وقراراته الجريئة. فبراير عام 1963، يوم غير تاريخ العراق، عبد الكريم قاسم قائد ثورة 14 يوليو ورئيس الوزراء العراقي، وجد نفسه محاصرا في مقر وزارة الدفاع لينتهي مصيره بطلق ناري أنهت حقبته إلى الأبد. فما الذي حدث في ذلك اليوم؟ وكيف سقط الرجل الذي أنهى الحكم الملكي وأسس الجمهورية العراقية؟ عبد الكريم قاسم هو أحد الشخصيات البارزة في تاريخ العراق. ولد في بغداد عام 1914 لعائلة فقيرة من أصول ريفية. أظهر قاسم تفوقا في دراسته، مما أهله للالتحاق بالكلية العسكرية العراقية، حيث بدأ مسيرته المهنية كضابط. برز عبد الكريم قاسم في المؤسسة العسكرية بفضل كفاءته وانضباطه. تدرج في الرتبة العسكرية وشارك في عدة عمليات ومهام داخل الجيش، مما أكسبه خبرة وشعبية بين زملائه. انضم قاسم إلى حركة الضباط الأحرار، وهي مجموعة من الضباط الوطنيين الذين سعوا إلى إنهاء الحكم الملكي في العراق، الذي كان ينظر إليه على أنه خاضع للنفوذ البريطاني وغير قادر على تحقيق العدالة الاجتماعية والتنمية الاقتصادية. لعب عبد الكريم قاسم دورا محوريا في قيادة ثورة 19 يوليو عام 1958 التي أطاحت بالنظام الملكي في العراق. في فجر ذلك اليوم قامت مجموعة من الضباط الأحرار بقيادة قاسم بانقلاب عسكري، سيطروا خلاله على بغداد وأعلنوا إنهاء الملكية وإقامة الجمهورية العراقية. تولى قاسم منصب رئيس الوزراء والقائد العام للقوات المسلحة، وأصبح أول رئيس للجمهورية العراقية. عبد الكريم قاسم يعتبر شخصية جدلية، فقد نفذ إصلاحات اجتماعية هامة مثل توزيع الأراضي على الفلاحين وتحسين التعليم، لكنه واجه أيضا معارضة داخلية وصراعات سياسية. انتهى حكمه بانقلاب عسكري قاده عبد السلام عارف في عام 1963، حيث أعدم قاسم بعد الإطاحة به. بعد قيام عبد الكريم قاسم بثورة 14 يوليو عام 1958 التي أطاحت بالنظام الملكي وأعلنت الجمهورية العراقية، بدأ حكمه يتسم بالتفرد بالسلطة وابتعاده عن التيارات السياسية التي دعمت الثورة. هذا خلق حالة من الاستياء بين القوى السياسية المختلفة، بما فيها حزب البعث العربي الاشتراكي الذي كان يسعى لتحقيق أهداف قومية عربية. عبد الكريم قاسم اتخذ مواقف قومية معتدلة وأبعد العراق عن الوحدة العربية مع مصر وسوريا، مما أثار غضب القوميين العرب وخاصة حزب البعث، كما دخل في صراع مع الشيوعيين ما أدى إلى تفاقم الانقسامات السياسية داخل البلاد. بدأ حزب البعث بالتعاون مع بعض الضباط القوميين في الجيش العراقي بالتخطيط للإطاحة بعبد الكريم قاسم. كان من بين الشخصيات البارزة في التخطيط
علي صالح السعدي وأحمد حسن البكر وصدام حسين الذي كان لا يزال ناشطا في الحزب آنذاك. في صباح يوم 8 فبراير عام 1963 تحركت وحدات عسكرية متمردة بقيادة ضباط موالين لحزب البعث للسيطرة على مواقع حيوية في بغداد مثل وزارة الدفاع والإذاعة. قصفت وزارة الدفاع التي كان يتحصن فيها عبد الكريم قاسم، ما أدى إلى انهيار موقفه. بعد اعتقال عبد الكريم قاسم في مبنى وزارة الدفاع، تمت محاكمته سريعا في محاكمة سورية، وأعدم بطلقات نارية في غرفة صغيرة داخل مبنى إذاعة بغداد. وقف عبد الكريم قاسم، الرجل الذي كان قبل سنوات رمزا للتغيير في العراق، يواجه مصيره المحتوم. كانت الأجواء متوترة، والضوء الخافت في المكان زاد من رهبة اللحظة. ارتدى زيه العسكري محافظا على هدوء ورباطة جأشه رغم الظروف التي أحاطت به. أمام قاسم وقف أعضاء من اللجنة التي أصدرت الحكم عليه. لم تكن هناك محاكمة طويلة، بل جلسة سريعة حسمت القرار. في الخارج كانت أصوات الدبابات والجنود تملأ الأجواء، فيما كان هو ينظر إلى من حوله بهدوء، وقال عبارته الشهيرة: إذا كان هذا مصيرنا فأهلا بالموت، لكن الوطن لن يغفر لكم. عندما حانت اللحظة الحاسمة، وقف أمام الحائط دون قيود. لم يبدو عليه الخوف، بل واجه مصيره بثبات. في تلك اللحظة انتهت مرحلة من تاريخ العراق، وبدأ فصل جديد مليء بالتغيرات السياسية. الملك فاروق من عرش مصر إلى منفاه الأخير. القصة الكاملة لوفاته الغامضة. كان الملك فاروق ملكا على عرش مصر، ثم تحول إلى منفي بعيد في إيطاليا. حياته كانت مليئة بالتناقضات، ولكن وفاته في روما عام 1965 أثارت الغموض والأسئلة. هل مات الملك فاروق بسبب أزمة قلبية، أم أن هناك أسرار خفية وراء رحيله؟ ولد الملك فاروق عام 1920 كولي عهد لمصر. تولى العرش عام 1936 بعد وفاة والده الملك فؤاد الأول. سنوات حكمه تميزت بالفخامة، ولكنه واجه خلالها تحديات كبرى كالحرب العالمية الثانية والاحتلال البريطاني. فاروق الشاب الذي حمل تاج مصر في ظروف استثنائية كان محبوبا في البداية، ولكنه لاحقا أصبح شخصية مثيرة للجدل بسبب أسلوب حياته ومواقفه السياسية. ثورة 23 يوليو عام 1952 كانت نقطة تحول كبيرة في تاريخ مصر الحديث. قاد هذه الثورة مجموعة من الضباط الأحرار، وهم مجموعة من ضباط الجيش المصري الذين كانوا يسعون إلى إنهاء الفساد والظلم الاجتماعي والتبعية الأجنبية التي عانت منها البلاد خلال حكم الملك فاروق. في ليلة 23 يوليو عام 1952 تحركت قوات الجيش بقيادة الضباط الأحرار للإحاطة بالنظام الملكي. أجبر الملك فاروق على التنازل عن العرش لصالح ابنه أحمد فؤاد، وغادر البلاد في 26 يوليو عام 1952. كانت الثورة بقيادة جمال عبد الناصر الذي أصبح فيما بعد قائدا بارزا ورمزا للنهضة القومية العربية. بعد تنازله عن العرش في 26 يوليو عام 1952 غادر الملك فاروق مصر على متن اليخت الملكي المحروسة متوجها إلى منفاه في إيطاليا. بدأت حياته في المنفى تتسم بالعزلة والحزن، حيث عانى من الوحدة والحنين الشديد لمصر التي كان يعتبرها وطنه وحياته. استقر فاروق في روما، حيث عاش في شقة متواضعة مقارنة بما كان يعيشه كملك في القصور المصرية. كان يقضي معظم وقته في التنقل بين المقاهي والمطاعم بعيدا عن مظاهر السلطة والطرف التي اعتاد عليها. كان فاروق يشعر بعزلة شديدة في المنفى، إذ ابتعد عن وطنه وأحبائه كثيرا، ما عبر عن حنينه لمصر، وكان يستمع إلى الأغاني المصرية ويتابع أخبارها بشغف. أصيب فاروق بالاكتئاب بسبب فقدان عرشه وإحساسه بالخيانة من المقربين إليه. حاول الحفاظ على رباطة جأشه، لكنه عانى من أزمات عاطفية وشعور بالخسارة. وبالرغم من الظروف لم يتخلى فاروق عن أسلوب الحياة الفخم الذي اعتاد عليه، حيث استمر في إنفاق الأموال على الطعام والرفاهية. اشتهر بزيادة وزنه بسبب الإفراط في تناول الطعام كوسيلة للهروب من الحزن. كان فاروق يحلم بالعودة إلى مصر حتى ولو شخص عادي، لكنه أدرك أن ذلك كان مستحيلا في ظل النظام الجمهوري الجديد. ظل يأمل أن يتذكر المصريون بشكل إيجابي
ويتجاوز الانتقادات التي وجهت إليه خلال فترة حكمه. توفي الملك فاروق في 18 مارس عام 1965 عن عمر ناهز 45 عاما أثناء تناوله العشاء في مطعم بمدينة روما. سبب الوفاة الرسمي كان أزمة قلبية، لكن هناك شكوك تدور حول احتمال تعرضه للتسمم. وبين شهادة الأطباء وشكوك المؤرخين، تظل وفاة فاروق محاطا بالغموض، ويثير السؤال: من كان المستفيد الأكبر من وفاته؟ فهناك من رأى احتمالية أن يكون مات مسموما بأمر من جهات مصرية أو أطراف أخرى، أم أنه توفى كما قيل بأزمة قلبية نتيجة وزنه الزائد وحياته غير الصحية. رغم كل شيء، ظل فاروق شخصية مثيرة للجدل، فالبعض يراه ملكا أخفق في الحكم، بينما يراه آخرون ضحية لظروف سياسية واجتماعية معقدة.